السلام عليكم. اليوم غنهضر في واحد المواضيع اللي مهمة بزاف، كنتمنى انكم تتبعوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا بزاف الامور والمعطيات ونحطوا النقاط على الحروف. كنبغيكم كاملين بدون استثناء، وشكرا بزاف على التفاعل ديالكم. لايكات، commentaire، ال partage على اوسع نطاق. اول حاجة غادي نبدا بها وهي زهير. مالك زهير اصاحبي؟ وما فهمتش دابا كتواش الراجل شكون اللي تيقول للمراة طلقيني؟ واش المراة اللي كتطلق الراجل ولا الراجل اللي كيطلق المراة؟ وتلقينا يسرى عافاك راه بغيت نتزوج طلقيني، وتلقاها يسرى الله يرحم لك الوالدين راه العصمة في يديك. راه هادشي اللي بان تيقول لك انا خديتك وانا يسترتك، ولكن راه تيبان لي اخي زهير راه هي اللي خداتك وستراتك واقيلا، حيت دابا كون خديتيها انت غتطلقها انت، غتقول لها سيري راه كنطلقها. شوف شي واحد كيدابز مع مرته كاع وكيتعصب وكينفعل تقول لها راني طلقتك راني مطلقه، واخا تيقول لك ان الله لا يؤاخذكم باللغو في ايمانكم. شي واحد تيكون معصب كيدابز مع مراته راك مطلقه، راك ما كيديش عليك الله في ذاك الموقف في ديك اللحظة، فهم؟ ولكن انت يعني حتى ديك اللحظة ما دزتيش منها، ما قدرتيش تقولها لها سير عندها صاحبي ما قدرتيش تطلق، ولا سمحي لي ما قدرتش نطلق، ونكر دوك الناس اللي بغا يبيعوك العجلة من الاخر. لا طلقيني عافاك طلقيني وخليني راه بغيت نمشي نتزوج، راه بغاو يزوجوه والله العظيم الا سمعت هادشي هذا راه بغاو يزوجوه، راه قال لك كيوجدوا ليه العرس وغيصيفطوا ليه الكادويات. اش غنقول لك، زهير ولا مغرر، شهامه يجيب ليه النقافه والمصور صافي. شوف بغيتي تولي لاباس عليك، انت شوف هادي دابا هادشي اللي كيروجوا ليه، هادشي اللي كيروجوا ليه ولا تحيبر. شوف بغيت تولي لاباس عليك، بغيتي دير الطوموبيل، بغيتي دير الفيلا، بغيتي دير الدار، بغيتي الفلوس، كون مغرر. شوف شي وحده قاصر غرر بها، دخل دوز واحد العام ديال الحبس ولا عامين ولا عام ونص ولا داكشي اللي غدوز، واجي عند ولاد شحيبر يديروا لك قناة، يجيبوا لك متتبعين، يجيبوا لك coach يدربك في كل شيء، فهمتي؟ coach يكون معاك في جميع الخطوات ديالك، ودير قناة وانت وليتي لاباس عليك. ساهله دابا هادشي اللي كتروجوا الناس، راه هادشي اللي اي واحد كيتفرج فيكم راه هادشي اللي كيفهم، وهادشي هذا ما حنا كنرفضوه جملة وتفصيلا، ما كنبغيوش هادشي هذا كاع كامل. سمعتينا مول التقوتات مول ال pistache، اللي كيهضر على الشرف، انت ما عندك الشرف، انا عائلتي، اسمع انا عائلتي فيها غير الشخوشه، عائلتي انا سول عليهم. غنمشيو نسولوا على عائلتك، غنلقاو فعلا عائلتك الله يعمرها دار كلشي مزيان، ولكن هاد ولكن هي المشكل، عندهم واحد السيد واحد الولد مشى غرر بواحد البنت اللي هي قاصر حشومه، ومارس معاها الجنس، مارس عليها، ماشي مارس عليها حيت قاصر. ها غيقول لنا هادشي هذا راه فعلا عائلتك الله يعمرها دار، راه ليس الفتى من يقول كان ابي، وانما الفتى من يقول ها انا ذا. اذا ماشي الواحد اللي يقول لك لا راه عائلتي، لا قلنا انت ماشي عائلتك، راه عائلة فلان مزيانه وعائلة داك الاخر كتلقى قتال مجرم كاع، ولكن عائلته مزيانه ولكن هو مجرم. حتى انت كذلك بحال هكذا، لا شوفوا عائلتي سولوا على عائلتي، شنو سولوا عائلتك راه الله يعمرها دار فعلا، ولكن انت راك شما. كمل من عقلك، كمل من راسك. واحد النقطة كذلك بغيت نهضر عليها في هذا الموضوع هذا في هذا الفيديو. شيماء مولات الماسك خرجت البارح قالت لكم شوفوا انا جبت لكم الدليل، لقيت لكم الدليل ان زنوبه بنت يسرى. شوف زنوبه راه بنت يسرى، ما يقول لي حتى شي واحد شي حاجة، عندي الدليل. هذا الدليل غتسمعوا دابا. شنو هو الدليل؟ الدليل انها كتشبه لماماها بزاف، كتشبه ليسرى، كتشبه لها بزاف. ولكن شوف راه جاو عندي شي متتبعات قالوا لي لا راه كتشبه، اسمع كتشبه اللبنة، راه كتشبه لها بزاف. قلت لهم لا، شوفوا الذكاء الاصطناعي. عادي. قالت لهم واخا كتشبه اللبنة راه عادي. علاش؟ حيت يسرى راه نهار ومطار وهي كتشوف في لبنه. اذا راه هادشي عادي ان زنوبه غادي تكون كتشبه اللبنة، ياك؟ لا واخا. وانا غنعطيك حاجة كاع بعد من هادشي هذا. اذا كان الانسان كيتفرج كيف ما قلتي، واحد السيدة كتفرج في يمكن في باربي ولا ما عرفت شنو، وهي سمراء بزاف وولدات ولدها كيشبه شي مونيكا ديال باربي يمكن. واذا كان هادشي، اذا كان الشبه تيكون بالفراجه وبالوحم وهذا الى اخره، راه الاقرب ان زنوبه ما غتشبهش اللبنة. الاقرب ان زنوبه غتكون تتشبه مثلا، بانت لي انا الضحكة ديال بانت لي عينيها مثلا كيشبهوا الخفيف ظريف، عينيها راه عيني خفيف ظريف. حيت شوف راه يسرى كتفرج فيكم كاملين، شوف يسرى راه كتفرج فيكم كاملين، فين ما شعلات التلفازه تلقاكم، شعلات ال PC تلقاكم، التليفون تلقاكم، ديما معاها صباح مساء. زين المحارم، بوكريشه، عقوق، هذا تجار البشر، نهار مطار وهي كتفرج فيكم. اذا راه كما قلت لكم بانوا لي العوينات، انا اقرب خفيف ظريف العوينات. الفيم ديالها واقيلا بان لينا شيماء، واقيلا الفيم ديالها ديال شيماء، والشعير تيمشي للفدوه، الشعير واقيلا فدوه، والودينات راه غير شهامه. شوف شي الودينات والو، ما تقولوش لي غير شهامه. صافي، وهادشي اللي بان لي انا. واش بان لكم المتتبعين؟ قالت لك لا الانسان لا راه كتشبه اللبنة، حيت يسرا كانت تتفرج بزاف وكتشوف بزاف لبنى. واش بان لكم نتوما؟ انا اقرب جاتني كتشبه لكم نتوما. وخليوا لي التعاليق ديالكم اشنو بان لكم في هذه المسالة هذه ديال الشباب. سبحان الله كتبقى تجيبوا شي حوايج، اقسم بالله الوقت كنت في الاول كنت نتفرج كنتعصب كنفعل، كنقول لا واش هادشي هذا فيديوهات مستفزة، ولكن دابا اقسم لكم بالله الا وليت كنتفرج وكنضحك. علاش؟ ولا كيجيني داكشي بحال الضحك، كيجيني داكشي غير ضحك، وخصوصا من اللي صافي سالا معايا، وهو ان داك المغرر ديال جوهير، جوهير ولا مغرر، نجيبوا ليه النقافه والمصور. عقلوا على هذه راه اغنية، راه جوهير ولا مغرر، نجيبوا ليه النقافه والمصور. منين شفتكم كتشجعوه يعني كتروجوا داكشي اللي كيدير، ان الانسان يغرر ولا يدير اللي بغى يدير، في الاخر من يخرج يقولوا انه راه مزيان وانه راه ما دار حتى شي حاجة. سمحوا لي عفوا. صافي من تما وليت كنضحك، ولا كيجيني هادشي انه عادي، اي حاجة نتقبلها منكم ونضحك عليها، يعني نتوما غير ضحك، ماشي ناخذ بداكشي بمحمل الجد، غير ضحك. يعني كون بغيتو نتوما تردوه مجرم او انه مغتصب وهذا غتردوه هكذا، ولكن حيت نتوما الصالح ديال الملف ديالكم انكم تتاجروا به، كتاجروا به. دابا هو ما فهمش هادشي هذا، كل مرة كيصور به واحد، كل مرة مخرج vocal واحد، كل مرة كيتصور معاه واحد. راه غير البارح، او البارح حاطه الفيديو ديالو خفيف ظريف، حاطه الفيديو ديال المكالمة ديالو، انا عندي مكالمة معاه. واش تيقول لها في المكالمة؟ تيقول لها انا يتيم، قال لها انا يتيم وبغيت نعيش مزيان. وها انت يسرا قلت لك مشيتي، ما انت سمعنا هذيك الكلمة ديال يتيم، راه سمعناها، احنا سمعتها البارح في هذيك المكالمة اللي صوراتها خفيف ظريف، المكالمة اللي كتهضر معاك زعما راني كنتواصل معاه، ولكن راه نسات ما واش سهوا ولا ما عرفت ولا قصد عن قصد، انك قلتي لها في المكالمة وانا يتيم وبغيت نعيش حياتي وكذا هذه كذا، وانت ماشي يتيم. اذا كيفاش دابا انت تنكرتي للاب ديالك؟ اذا الام ديالك هي كاينه عرفناها، ولكن انت تنكرتي للاب ديالك، عاد ما تنكرش اليسرى ولا تنكرش صاحب قناة او تقول الكذوب. انت الاب ديالك وتنكرتي ليه، يكون كيف ما بغى يكون، مع احتراماتي ليه، شوف ما كنسبو ما كنقذفو، احتراماتي ليه، ولكن انت تنكرتي الاب ديالك. نكون واقعي، حيت انت قلتي انا يتيم، انت قلتي انا يتيم، حنا كنقول لك شوفوا كلامك، ولكن انت ماشي يتيم. اذا علاش وتنكرتي الاب ديالك عاد ما تنكرش لمراتك؟ ويلي هادشي راه عادي. وكيف ما قلت لك، بغا يردوك انت بطل، يردوك حامل وديع، راه داكشي اللي كاين. شوف دابا يوسف خو بوكريشه، جاي البارح صافي غرق، غاصيفطوه للحبس ومشى، وهذا والمغتصب وعاير هيئة منظمة. اش من عاير هيئة منظمة؟ واش عاير هو قال المحاميه؟ واش هو قال المحاميه؟ ما قالهاش. انا غنوضح دابا، واش هو قال المحاميه؟ لا ما قالش المحاميه. واش هو قال الجمعويه او الحقوقية؟ لا ما قالهاش. قال اشنو ربحتو دابا؟ شكون اللي كان تما كاين؟ راه نهضروا نيشان. كانت سعاد وهزه هذيك ديال ما شنو، ديك البلاكه هزه لافيته هزه في يديها. وباش من صفة انت تما اصلا كنت بصفة زعما كاين ان شي واحد تما بنت تغرر بها او تغتصبات ولا هذا، واخا يكون في ديك الوقفة انت اشنو دورك في ديك الوقفة؟ انت جيتي كشيطان في ديك الوقفة، لانه انت بنتك ما مغتصباش، بنتك ما يعني ماشي كيف ما كاين الزنا المحارم، بنتك راه انت عارفه شنو كاين. اذا علاش غنجي نقول هذيك الهضرة؟ علاش غنجي نبدا نغوت؟ وديك البنت انت راه ما بغيتيش لها الخير، راك عارفه اياكم بغيتي لها الخير كون خليتيها درتي صلح بين دوك الناس وتزوجوا وهذا، لا انت ما بغيتيش خير. وحتى زهير حتى هو كذلك ما بغيتيش ليه خير، كون بغيتي ليه خير كون تزوجات تزوج بنتك بلا ما يدوز حتى الشهر ديال الحبس وكذا والامور طيبة وكون الامور ديالهم مزيانه، ولكن انت ما بغيتيش. يعني انت ديما باغي الانسان الحبس، مشاكل، شكايات، هادشي اللي باغا. هو كيقصد من هنا سعاد لا غير، لا ما كنقولوا لا جمعية، كون كانت شي حاجة غيقولها بفمو نسمعوها، هو تيقصد بها هي وتيقول لهم انكم زعما كاينه حضروا لي انهم ملي كنخرج من السجن وكذا وكيضحكوا هذا، ولكن منافقين تما راكم تما. اذا ما قصد بها ولا هيئة منظمة ولا محاميه ولا حقوقيه ولا حتى شي واحد، القصد هو الناموسه، هذا هو القصد اللي كاين هنايا. اخوان الاخوات، واحد الحاجة نختم بها وهي بعدا كنكن لكم كل الحب والتقدير والاحترام على المجهودات ديالكم، انكم كتفرجوا معنا وكتعاونونا من وقتكم، les likes ديالكم، تكتبوا لنا التعاليق ديالكم، شكرا بزاف بزاف، حنا بلا بكم والو. وهذا هي النقطة اللي غنهضر فيها على الصلح اللي قال لك غادي يكون صلح بين واش كاين او غادي يكون صلح بين لبنى وعيشه الرباله. هنا اش غنقول لكم، انا في الاول، في اول مرة شوف كان ذاك النقاش وهذا، انا من الاول كنت ندافع على الاسرة بوكريشه من الاول، ملي في البدايات وملي كنا مع في المنصة كنت معاهم في الاول، وكنطلع في المنصة عند الرباله وكندافع على هذه الاسرة هذه. ولكن بعد مني جا ذاك الخلاف وذاك الشيء، انا اضطريت ورجعت للور، ما ضربت حتى شي واحد. ممكن شوف رباله، انا نكون واقعيين، هي ذات هذيك السيدة شخصها انا كنحترمها في الاول. علاش؟ في البدايات ديالي ماذا تفرجت في فيديوهات ديالي كنت ندافع على ابو كريشه وعلى الاسرة ديالو، اقترحت القناة ديالي، بارطاجاتني في هذا الموضوع هذا، انني كنهضر على هاد الناس وكيفاش كنحلل المواضيع والفيديوهات. انا ما كنكرش الخير ديال شي واحد، وانما نقدر ننتقدها، يعني شي حاجة اللي قالتها ماشي هي هذيك ننتقدها، ولكن باحترام. اما باش نسبها او نشتمها ولا نقول شي كلمة خايبة في حقها، انا ماشي من الطبع ديالي هذه، ماشي غير في حقها، هي في اي واحد، كيف ما عرفتوني من النهار الاول، وما غاديش نسبها ولا نشتمها ولا نقول لها شي كلمة. بغاو يتصالحوا شغلهم هذاك، ما بغاوش يتصالحوا شغلهم هذاك. انا دوري كنديرو كمنتقد. دير لبنى شي حاجة ماشي هي هذيك غادي ننتقدها، دارت شي وصله شي حاجة ماشي هذيك غنتقدها، عويشه الرباله تقول شي حاجة ولا المنصة ماشي هذيك غادي ننتقدها بكل احترام. كننتقد الموضوع كموضوع لذاته ماشي الاشخاص. الاشخاص ما عندي بهم حتى شي علاقة، نقدر ننتقدك شي حاجة قلتيها، شي خرجه ماشي هي هذيك، اما لذاتك ما غنتقدكش لذاتك، لانه شوف خصنا نكون اذكياء. اليوم حنا عندنا اختلاف في واحد الملف، كنهضروا في هذا الملف، عندي اختلاف معك في ملف ماشي لشخصك، في ملف ربما غدا او بعده او العام الجاي ولا شي نهار نقدر نجتمع انا وياك في واحد الملف نكونوا مجموعين فيه كاملين، فهمتوني حاجة اخوان؟ سمحوا لي، نقدر واحد النهار نتفاهم معاك في واحد الملف وواحد القضية. اذا ما يمكنش انني نعايرك دابا ولا لا، بالعكس ننتقدك، ننتقدني، قنعني او نقنعك، ولكن باش نوصلوا للسبان ولا هذا ما كاينلاش. وحاجه اللي غادي نقول كيف ما قلت لكم لبنى، انا غنزيد ناكد هذه المسالة هذه، ان فاطمة الزهراء يعني العويشه الرباله هي ماشي هكذاك، ولكن واحد الناس اللي كيطلعوا عندها تما في مداخلات وهذا، ما غنسميش ما غنذكرش شي واحد، وانما كنت كما قلت لكم بعض الناس هما اللي كيديروا ديك الفتنة وكيبغيو المشاكل ويكبروا المشكل واخا يكون غير سير يكبروه. كاين واحد الناس تيطلعوا تما عندهم تصفية حسابات، وهو عنده مشكل مع ديك السيدة او مع داك السيد، كيطلع في ديك المنصة باش يشفي الغليل ديالو او يصفي الحسابات ديالو. هذا ما كان، وهادشي انا لاحظته من قبل، وما غادي نسب حتى شي واحد ما والو. كذلك المتتبع خصو يكون ذكي. شوف المتتبع انت راه ماشي غير نديروا الفرجة كتفرج في الفيديو هكذا وصافي، لا، عندك الدور ديالك. غتسولني تقول لي امين شنو هو الدور ديالك كمتتبع؟ الدور ديالك وهو شفتي شي حاجة شوف اول حاجة تقدر تتفرج في انا، تفرج في لبنى، تفرج في يسرى، تفرج في شيماء، تفرج في فدوى، تفرج في شهامه، خفيف ظريف، عويش الرباله، تفرج في اي بلاصة وتكون ذكي، كتشوف هذا شنو تيقول، التحليل هذا، خلينا من المعيور والطنز والضحك، لا، نفهم الموضوع، نحط ورقة والستيلو قدامي، نفهم الموضوع اللي تيقول هذا، اشنو تيناقش هذا، شنو كتقول هذه، ونخدم عقلي شكون اللي اقرب للصواب، هذا ولا هذا، وديك الساعة نحلل انا الامور كيف ما بغيت. كذلك انا سمعت مثلا واحد التساؤل عند امين، طرح واحد التساؤل، ياك، انا غادي نمشي عند هذاك صاحب القناة الاخر نقول له شوف راه واحد صاحب قناة راه قال هذا التساؤل فلان فلاني، قال لكم انتم ال vocal مثلا راه كان عندكم وعرفتوا انا داك السيد مغرر وباقي القصيرات 17 عام كذا كذا، وانتم كتشجعوه. علاش شجعتوه من الاول؟ ياك سمعتوا هذا ال vocal، علاش مشيتوا معاه في الخط؟ علاش كتأيدوه؟ علاش كتروجوا لهاد المسائل؟ جاوبوا داك صاحب القناة. هذا هو الدور ديالكم، يعني عندكم دور. الا ما جاوبتيش اذا انت راه كتشك في العجينة، الا ما جاوبتيش اذا انت ما عندكش مصداقية. هذا هو الدور ديالكم، انتم كتوجهوا داك صاحب القناة او داك المنتقد لديك الحاجة الاخرى. شوف هذا شنو قال فيك، هذا ها شنو قال، شنو الجواب ديالك، جاوب. هكذا نتوما كتحكموا، عندكم تولي عندكم دور، ماشي غير كتفرجوا، لا، عندكم دور، وانتم كتولي عندكم دور مؤثر، انتم كذلك مؤثرين ماشي غير فراجه، مفهوم؟ وكيف ما قلت لكم كنتمنى توصلوا هذا السؤال ديالي، علاش شجعتوه وكتروجوا لهذه المسائل وهو مغتصب وباغي 16 17 عام والتقيوتات؟ علاش البارح قال لك لا انا ما قصدتش 17 عام، لا انا قصدت زعما تكون تتصلي، وانت قلتي 17 وجاب 17، لا كتصلي ولا كتصوم ولا كتزكي ولا شنو كدير؟ الجاب اصاحبي، كون معايا منطقي الله يرحم لكم الوالدين، وكون معايا logique. لا انا ما قصدت 17 عام، انت قلتي 17 عام فمك هكذا شوية كتقول لك لا ماشي ما قصدت ان تكون تتصلي وتكون مؤمنة وتكون ياك امام الحنبلي. اتقى الله صاحبي. اخوان اخوات، حتى هنا غادي نقول لكم السلام عليكم. كان معكم خوكم امين بلوك لحديث بقيه. كنبغيكم كاملين بدون استثناء. لايكات لايكات، ال commentaire، ال partage على اوسع نطاق باش يوصل الصوت ديالنا. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تحياتي.